بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أعزائي التلاميذ، حصة اليوم إن شاء الله غادي نديرو الطريقة الرابعة لكيفية حساب المضاعف المشترك الأصغر لعددين طبيعيين. إذا الطريقة هي هذه كالتالي. Nous allons utiliser cette formule. Le PGDC AB fois le PPMC de AB est égal à AB. Et donc tout le monde sait que le produit de deux nombres entiers non nuls est toujours égal au produit de leur PGCD par leur PPCM. Exemple, nous allons essayer de trouver le PPMC de ces deux nombres 180 et 132. Donc pour faire ça, on doit d'abord calculer le PGCD de 180 et 132. إذا هنا الطريقة باش نحسبوا البي جي سي دي بالطريقة المعهودة، درنا التفكيك، درنا لي ليست، درنا الطريقة ديال أوكليد. إذا كاين طرق كتار. إذا غادي نحاولوا نستعملوا هنا سميتو لا ديكومبوزيسيون وحتى لا ديكومبوزيسيون فاكتور برومي. إذا كاين الطريقة ديال الاربر، كاين الطريقة ديال لا ديفيزيون، كاين هاد الطريقة اللي غادي نديرو دابا تنشوفها افيكاس هنا. إذا على بركة الله، إذا أولا كالكولون لو بي جي سي دي ديال 180 و 130. دونك 180 غادي نفككها إلى جداع عوامل أولية. Donc je vais décomposer 180 sous forme un produit ديال facteur premier. Donc 18 fois 100 fois 10 pardon. Donc 180 غادي نكتبها 18 10 تساوي 18. غادي نكتبها عاود 9 في جوج. دايما نحاول نبحث على ان كاري بارفي ويكون هذا الكاري ديال ان نومبر برومي فوا 2 fois 5. دونك دايما نحاول نديكومبوزي هكا بهاد الطريقة هادي. دونك 9 هنا كيعطيني 3 أس 2 في 2 أس 2 في 5. دونك ممكن نخليها هكذا، ممكن نرتبهم، نحاول نرتبهم على شكل. فوالا. دونك يتيكال 2 au carré fois 3 au carré fois 5. نمشيو الآن نديكومبوزيو 132. دونك 132 يتيكال تنشوفها 2 fois 66. دونك هنا 2 66 غادي نكتبها 6 fois 11. دونك يساوي 2 fois هاديك 6 غادي نكتبها 2 fois 3 fois 11. كنعرفو بأن لا ملتيبليكاسيون est associative. دونك je peux enlever les parenthèses. إذا عندي هنا commutative et associative. Donc je peux permuter les termes ou bien les facteurs ici. Donc هنا يعطيني 2 à la puissance 2 fois 3 fois 11. Voilà, tout simple. Donc 2 au carré. Voilà, 2 au carré fois 3 fois 11. هيا غادي نحسب. هنا نشوفو شنو هو البي جي دي سي. بي جي سي دي ديال 180 et 132 est égal. دابا شنو غادي ناخد لي فاكتور اللي هما كومان affectés au plus petit exposant. دونك هنا 2 au carré لأن بحال غادي ناخد واحد فيهم. ثم عندي 3 à la puissance 1 et 3 à la puissance 2. دونك غادي ناخد 3 à la puissance 1. دونك هنا 4 fois 3 est égal à 12. دونك هنا البي جي سي دي ديال 180 132 هو 12. دابا لقيت البي جي سي دي باش نستعمل هذا نوظف هاد لا فورمول. دونك لو بي بي سي ام ديال ا بي هو ا بي على بي جي سي دي. دونك هنا كوم لو بي جي سي دي ديال 180 132 فوا لو بي بي سي ام ديال 180 132 est égal à 180 fois 132.
وفق لهذا لا فورميل. دونك on a donc le PPCM ديال 180 et 132 est égal هاد لو برودوي اللي هو 180 هو 132 divisé par le PGCD ديال 180 132 voilà est égal. دونك هاد 180 في 132 ممكن نستعملو الآلة. إذا 180 fois 132 égal إذا 23760 23760 23760 sur 12. Donc غادي نرجعو لهنا ونديرو sur 12 divisé par 12 égal est égal à 1980 est égal 1980. Donc le PPCM ديال 180 و 132 يعطيني 1980. دونك هنا نأطر هذا. شوفوا معايا يمكن لي نتأكد باستعمال الكالكولاتريس. شوفوا الطريقة باش غادي نستعمل. دونك هنا شوفوا معايا نبطاو على هذا البوطون ثم إيكغيك لأن فين كاين البي بي سي إم ثم نعطيه 180 ثم لا توش ثم 3 باش نديرو بوان فيرغول ونعطيه 132 نبلع القوس ثم نديرلو إيكال. إذا كتلاحظو 1980. دونك هو هذا. إذا الجواب ديالنا صحيح. إذا أعزائي التلاميذ، إذا هذه الطريقة الرابعة. دابا أمامكم بعض ديال الطرق باش تحسبوا البي بي سي إم. إذا هاد الطرق صحيحة بالنسبة لجوج 3 4 الأعداد. كاين ما يسمى بالاسوسياتيفيتي باش كتحددوا إلا كانوا 4 ولا 5 ممكن نستعملوا الاسوسياتيفيتي ديال البي بي سي إم ولا البي جي سي. دونك هنا عندي واحد السؤال. إذا السؤال اللي ربما كيطرح لماذا البي بي سي إم ديال دو نومبر كونسيكوتيف n plus 1 دائما كيكون ان نومبر بير ولا نقولو ان نومبر ملتيبل ديال 2. يعني دائما كيكون واحد النومبر سو فورم دو كا يمكن كتابته على هذا الشكل. داكور. اذا ممكن نستعملوا هاد لا فورمول اللي هنا باش نجاوبوا على هذا السؤال. ممكن نستعملوا هاد لا فورمول. عندنا البي جي سي دي ديال دو نومبر كونسيكوتيف. دونك هنا غادي نشوفوا الا كان دي ديفيز ان اي دي ديفيز ان بلس ان alors d divise leur différence. يعني n plus 1 moins 1. donc بمعنى d هذه كيعطينا d divise 1. وبالتالي غادي نكتشفوا بأن le plus grand diviseur commun ديال الآخر هو 1. donc هنا ال PGCD ديال n plus 1 كيكون 1. وبالتالي كنستنتجوا بأن العدد و لو سكسيسور ديالو dans l'ensemble n طبعا كيكونوا دي نومبر برومي اونتر او. علاش؟ لان لو بي جي ديالهم يتيكال 1. دونك هنا في هذا الا ولينا لهذه العلاقه اللي كاينه هنا. دونك هنا لو بي جي سي دي ديال ان و ان بلس 1 فوا لو بي بي ام سي ام ولا بي ام سي ديال n plus 1 est égal A fois B. Donc on a PGT ديال A B
fois le PGCM ديال A B يساوي A B لو برودوي ديالو. دونك هنا غادي يعطيني N فوا N بلس 1. إذا هنا قلنا كاين واحد وهنا في وغادي يعطيني PPCM ديال N بلس 1 est égal هاد لو برودوي ديال دو نومبر كونسيكوتيف. وهذا شفناه في أول درس أو ثاني حصة نعتقد، درنا من استعملنا لا باريتي ديال النومبر ديال لو برودوي ديال دو نومبر كونسيكوتيف، واكتشفنا بأن هذا سيت ان نومبر بير كيتكتب على شكل دوكا. إذا من هنا جات الفكرة. إذا أعزائي التلاميذ نتمنى أن نكون وفقت في تنظيركم. نتلاقاو في حصة أخرى إن شاء الله في نشاط آخر. تحياتي، وما تنسوش تبارطاجيو لا فيديو ديالكم وتسجلوا الإعجاب ديالكم للقناة وتفعيل الجرس ليوصلكم الجديد في حينه. إلى اللقاء.